اسمي فلسطيني، نقشت اسمي على كل الميادين بخط بارز يسمو على كل العناوين. حروف اسمي تلاحقني، تعايشني، تغذيني، تبث النار في روحي وتنبض في شراييني. جبال النهر تعرفني مغاورها وتدريني. بذلت الطاقة الكبرى وقلت لأمتي كوني. صلاح الدين في أعماقي يناديني، وكل عروبتي للثار للتحرير تدعوني. ورايتي التي طويت على ربوات الصين، وصوت مؤذن الأقصى يهيب بنا غيثوني. وآلاف من الأسرى وآلاف المساجين تنادي الأمة الكبرى وتعتب بالملايين. تقول لهم إلى القدس، إليها قبلة الدين، إلى حرب تدك الظلم تطلق روح صهيوني. إلى حرب تدك الظلم تطلق روح صهيوني، وترفع في سماء الكون أعلام فلسطيني، وتهجر كلمتي تمضي فلسطيني.